بسم الله. الأرض المحروقة. خلينا نتكلم النهاردة عن الأرض المحروقة. مسؤولين في الزمالك استلموا النادي عنده أرض في مدينة 6 أكتوبر مساحتها 129 فدان، قيمتها تعدي المليارات، يعني تعدي 14-15 مليار جنيه. هم استلموا أرض محروقة، حتى بالمناسبة باعوا 10% من قيمة الأرض، يعني حوالي 13 فدان، وخدوا نص مليار جنيه، وخدوا أرض محروقة. بالمناسبة اللي عمل عقد بيع وشراء الأرض هو مرتضى منصور، شهر 7/2014، بكام؟ 27 مليون جنيه اتدفعوا بالكامل في عهد مرتضى منصور. آخر قسط كان على الأرض شهر مايو 2021، مرتضى منصور دفعه شهر 7/2020، يعني قبل ميعاد القسط الأخير كان دافع قيمة الأرض بالكامل. عشان كده هم استلموا أرض محروقة وباعوا 10% منها وخدوا نص مليار جنيه. طبعا يعني نص مليار هيطيروا، بس في الآخر بيبيعوا أرض النادي. وفي ناس شماشرجية بتسوق لده وفرحانة بده، فإيه النجاح اللي فيه؟ اللي أنت بتقوله ده. وبتقول أرض محروقة. طب بدل ما المفروض تنزل بيان تشكر الراجل اللي اشترى الأرض بعد ما كانت اتسحبت من الزمالك، وبعد ما كانت تخصيصها حق انتفاع بقت ملك نادي الزمالك. الأرض ملك نادي الزمالك، الزمالك اشترى الأرض مش حق انتفاع. حضرتك بتبيع منها جزء وقبضت فلوس وبتقول الأرض محروقة. يعني المفروض النص مليار اللي انت خدتهم دلوقتي النجاح يتنسب للي اشترى الارض، المفروض تنزل بيان تشكره، ما تقولش عليه ارض محروقه. طب سيبك من ده. هل طبعا في الشماشية بيسوقوا دلوقتي انه لا ال 10% دول هيزيدوا، هيبيعوا اكتر، وقدموا طلب ان هم ياخدوا ارض في التجمع الخامس ويعملوا عليه نادي. طب يعني انا نادي الزمالك المشهور ب 100 عقبه وجامعه الدول المهندسين يقول لك هيبيع ملعب حلمي زمور. كلام يعني كلام مضحك، كلام مضحك. حاجات كده غريبة بتحصل في الزمالك، حاجات مش مفهومة. أعتقد إنه الجهات الرقابية مش هتسمح باللي بيحصل، لأنه مش من حق حد يبيع أرض ملك نادي رياضي، ولا حتى مجلس إدارة ملك يعني في إيده إنه يبيع، لأنه ده حق جمعية عمومية. خلينا نشوف الأيام الجاية يحصل فيها إيه، لكن أنا كلامي موجه للشماشرجية. أنت بتسوق، ما هو لو البيع نجاح ما أي حد يبيع. ومرتضى بدأ بعد ما عمل عقد الشراء 2014، كان باع 2018 19، وما كانش يبقى فيه أزمات مالية رغم كل الحجوزات اللي كانت بتحصل. ورغم كده كنت بتاخد بطولات كتيرة وبتجيب لعيبة كتيرة وحاجات كتيرة. ده طبعا أنا بكلمك بتقول أنا دفعت غرامات 6 مليون دولار، اللي هم يعني هصدقك في البيان بتاعك إن هم 6 مليون دولار رغم إن هم مش كده. بس ال 6 مليون دولار حضرتك واخد من كهرباء 2.5 مليون دولار، ماليش دعوة أنت خدتهم بالمصري، هو الغرامة 2.5 مليون دولار، أنت قبلت تدفع الفرق. خدت من كهرباء 2.5 مليون دولار. في بنك مصر كان في مليون دولار محجوز عليهم، 40 مليون مصري يعني مليون زيهم، يعني 2 مليون دولار. بعد ما استلمت الحجز اتفك وخدت الفلوس دي، يعني انت خدت 4.5 مليون دولار من ال 6 مليون دولار اللي انت بتقول دفعتهم. يعني انت دفعت 1.5 مليون دولار، منهم 900 ألف دولار في اتحاد الكورة انت خدتهم. باقي اقساط او باقي فلوس بيع امام عاشور انت خدتها. الرعاية، حق الرعاية خدتها لأنه كان مجلس الإدارة ما كانش عارف يستلم الفلوس. البث الفضائي نفس القصة. فبدل ما تفضل تقول الأرض المحروقة، لأن الأرض المحروقة دي كلمة بتتداول مع أي هزيمة أو أي إخفاق أو أي انهيار في نادي الزمالك، ونادي الزمالك بريء من الناس اللي بتقول كده. لكن كلنا بنتكلم عشان خاطر الزمالك مش عشان خاطر كراسي، لانه في الاخر انا واحد من الناس بقول يا رب الناس دي تقعد بالاربع سنين، عشان الناس اللي كانت بتروج لهم الناس كشفتهم، والناس تكشفهم اكتر ويشوفوا الحق فين، ويشوفوا مين السبب في انهيار الزمالك، ومين اللي كان بيحجز عليه، ومين اللي كان
بيعمل مؤامرات عليه وحاجات كتيرة. بس خلينا نتكلم في الحتة اللي احنا بنتكلم فيها. الأرض ملك نادي الزمالك واتباع منها 10% طبقا للأوراق اللي موجودة. وطبعا خلينا يعني أنا عرضنا عليكم عقد الشراء وتمنها وآخر قسط الدفع. أتمنى من الناس ما تصدقش الشماشرجية، لأنه خلاص هم كشفوا والناس عرفت إن هم بيكتبوا وبيروجوا بمقابل مادي.